منيرة العدواني من البجايدة من عنزة، وزوجها عمران العدواني من البجايدة ابن عم الله. يوم من الأيام جاء حايف وسط العرب وسط البل، ولقوها الرعيان وسط البل. المهم تقابل هو الرعيان وليا هذا ولد عمران من وراهم. المهم سبحان الله العظيم صارت الضربة بولد عمران يهو ميت. الحايف يوم شاف الرجال مات ما يدري منه لا يعرفه، هو يزبن أقرب بيت، أثر البيت اللي هو زبن وأثر بيت عمران العدواني ولده هل يذبح، ويركض والرعيان يطردونه وراه. يقول يوم دخل البيت للرعيان معه قالوا يا عمران ذبح ولدك. يقول يوم قال ذبح ولدك، يقول هو يلتفت جهة المحرم ذل منيرة تجي وتسوي شيء، ومنيرة ذلت إن عمران إنه يفقد شعوره ويتصرف بالدخيل ويتردى بالدخيل، وكل دال على رفيجه، هي ذالة عليه إنه لا سمح الله يفقد شعوره ويذبح الولد ذباح ولده، وهو ذال من عمران إنها تفقد شعورها بعده، وهو يقوم. يوم قام له على طلعتها هي طالعة عليه. تقول عاد منيرة العدواني موجهتنا الكلام لزوجها عمران العدواني: الحمد للباري صدوق المخايل، اللي بلاني بالليالي بليوب، ما يستوي لك يا رفيع الحمايل ذبح الدخيل البيت عيب وعذروب، أدخل دخيل البيت لو كان عايل، عفوا عن المحروج حق وماجوب، تكسب بها نوماس بين القبايل وما راح يخلف والذي صار مكتوب، والطيب حبله بين الأجواد طايل، ولا يستوي طيب من الصبر مسلوب، خله دخيل يا ذعار السلايل لو كان لابني مهجة القلب مطلوب. وعفى عمران بسبة منيرة عن ولده. سلامتكم.